یہ دم الرقیہ کینسر کا مریض بنا دینے والے جادو کو توڑنے اور اسے ختم کرنے کے لیے ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ تو جو میرے بہن بھائی کینسر کے مریض ہیں، ابتدائی ہیں یا کینسر کی آخری سٹیج میں ہیں، جگر کا کینسر ہے، منہ یا گلے کا کینسر ہے یا بچہ دانی کا کینسر ہے، آپ اللہ کی ذات پہ یقین اور توکل رکھتے ہوئے صرف 21 دن تک اس دم کو سنیں، اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ آپ کا کینسر انشاءاللہ العزیز جڑ سے ختم ہو جائے گا۔ کوئی دعویٰ نہیں ہے، اللہ کی ذات پہ یقین ہے اور اس کے کلام پہ یقین ہے، کیونکہ ہم نے اللہ کا کلام پڑھنا ہے کہ جس کلام کے بارے میں اللہ نے کہا وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ کہ ہم نے اس قرآن کو ایمان والوں کے لیے شفا اور رحمت بنا کے نازل کیا ہے۔ تو آپ نے پورے یقین اور توکل کے ساتھ اس دم الرقیہ کو 21 دن تک دن میں 3 مرتبہ سننا ہے، فجر کے بعد، عصر کے بعد اور عشاء کی نماز کے بعد۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم آگے ویڈیو کے اندر آپ کو ایک عمل شیئر کریں گے انشاءاللہ، ساتھ میں وہ آپ نے عمل کرنا ہے، اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ جادو بھی ٹوٹ جائے گا اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور شفا یابی عطا فرمائیں گے۔ بسم اللہ پڑھ کے آنکھیں بند کر لیں اور پوری توجہ کے ساتھ اس مکمل دم کو سنیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم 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 ثم يحييكم ثم يحييكم ثم يحييكم ثم يحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم
بآياته لعلكم تعقلون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى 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 ويريكم آياته لعلكم تعقلون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم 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 إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم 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 إن الله لذو فضل على الناس إن الله لذو فضل على الناس إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي
قال أنى يحييه هذه الله بعد موتها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى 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 قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. أومن كان ميتا فأحيينا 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 أفمن كان ميتا فأحيينا وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زجن للكافرين ما كانوا يعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه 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 حياة طيبة حياة طيبة حياة طيبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذي يميتني وهو يحيين والذي يميتني ثم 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 يحيين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. وكذلك تخرجون. وكذلك تخرجون. وكذلك تخرجون. وكذلك تخرجون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون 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 فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. बस अल्लाह का कलाम हक गालिब आ गया वबातल मा कानू यामलून और इस जादू को मेरे अल्लाह ने बातल कर दिया नेस्तो नबूद कर दिया वबातल मा कानू यामलून वबातल मा कानू यामलून वबातल मा कानू यामलून फवक़अल हक़्क़ु वबातल मा कानू यामलून फवक़अल हक़्क़ु वबातल मा कानू यामलून. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. वक़ुल जाअल हक़्क़ु वज़हक़ल बातिल
और कह दीजिए कि हक आ गया और बातिल मिटा दिया गया। इन्नल बातिल कान ज़हूका, बेशक बातिल मिटने के लिए ही है, ये मिटेगा इंशाअल्लाह। ये बातिल जादू इंशाअल्लाह टुकड़े टुकड़े होगा अल्लाह के कलाम से। वकुल जाल हक़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूका, वकुल जाल हक़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूका, वकुल जाल हक़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا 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 إنا فتحنا لك فتحا مبينا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. मरीज के सर के ऊपर हाथ रख लें और आगे वाली तिलावत सर पे हाथ रख के मरीज को सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम। अगर मरीज खुद सुन रहा है तो वो अपने सर पे खुद ही हाथ रख ले। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. بسم الله
الله الرحمن الرحيم وإذا مرضت فهو يشفين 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 وإذا مرضت فهو يشفين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء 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 قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء ألا يغادر سقما. آمین یا رب العالمین. جتنے بھی خواتین و حضرات سن رہے تھے، ہم ایک عمل بتا رہے ہیں، وہ آپ عمل نوٹ کر لیں. عمل تھوڑا سا شاید آپ کو مشکل لگے، لیکن انشاءاللہ العزیز آپ اس رقیہ کو سننے کے ساتھ ساتھ یہ عمل کر لیں تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ آپ کا مریض چاہے کینسر کی آخری سٹیج میں ہے، انشاءاللہ میرا رب ضرور آپ کو آپ کے مریض کو شفا یابی عطا فرمائے گا. کرنا آپ نے کیا ہے، روزانہ 7 دن آپ نے تہجد کے وقت میں اپنے مریض کے سرہانے بیٹھ کے ساتھ میں پانی کا ایک بڑا جگ رکھ لے، اس کو آپ نے ڈھک کے رکھنا ہے. اس کے اوپر آپ نے مکمل سورہ بقرہ تلاوت کرنی ہے. تھوڑی سی اونچی آواز میں پانی کا جگ پاس رکھ کے مریض کے سر کے اوپر ہاتھ رکھ کے آپ نے، اگر ہاتھ نہ رکھ سکیں بہتر ہے آپ ہاتھ رکھ لیں، پوری سورہ بقرہ آپ نے روزانہ تہجد کی نماز کے وقت آپ نے انشاءاللہ العزیز اپنے مریض پہ پڑھنی ہے. جب آپ پڑھ چکے تو پھر آپ نے وہ جگ کا ڈھکن بسم اللہ پڑھ کے اتارنا ہے، پھر 3 دفعہ اس پانی کے اندر آپ نے تھتکار دینا ہے، پھر بسم اللہ پڑھ کے آپ نے ڈھکن بند کر دینا ہے. پھر مریض کے چہرے پہ اور مریض کے سینے پہ آپ 3 دفعہ تھتکاریں اور دم کیا ہوا پانی اپنے مریض کو پلائیں اور ان کے چہرے پہ، سینے پہ، کندھوں پہ اس پانی کا چھڑکاؤ کریں. اور سارا دن جب بھی مریض پانی مانگے تو وہی دم کیا ہوا پانی آپ نے مریض کو پلانا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اجوا کھجوریں لے کے آنی ہیں. روزانہ صبح خالی پیٹ ایک ساتھ میں کھیرا لے کے اور اجوا کھجور کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے کھیرے کو اور اجوا کھجور کو دم والا پانی ڈال کے آپ نے گرینڈ کرنا ہے، شیک بنا لینا ہے. تو وہ روزانہ آپ نے 21 دن تک اپنے مریض کو صبح خالی پیٹ پلانا ہے. ساتھ میں آپ نے دن میں 3 مرتبہ یہ رقیہ سنانا ہے. انشاءاللہ بفضل اللہ تعالی، اللہ کی ذات پہ یقین ہے، اللہ کے کلام پہ یقین ہے، انشاءاللہ آپ کے مریض کو میرا رب ضرور شفا یابی عطا فرمائے گا. میں اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں جتنے بھی خواتین و حضرات سن رہے تھے، اللہ تعالیٰ سب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. صدق اللہ العظیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.